اهلا وسهلا كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى اختي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. مرحبا بكم vlog جديد ولا مرحبا بكم في نهار جديد. اش كتعاودوا؟ اموركم مزيان؟ اليوم اختي الجو محتاج خريجة، اليوم الجو وال mood محتاجين خريجة نبدلوا بها الجو. غادي نشارك معكم هذا النهار ديالي كامل، فين مشيت فين جيت شنو درت. اول حاجة حطيت الماس عند مامي ومشيت اختي باش نقضي شغالاتي. جيت هنايا المرجان نشوف ليها حويجات، شوفوا ليا التيشيرتات حمقوني، ولكن ما كرهتش كون كانوا معاهم الشورطات ديالهم غادي يكون احسن. فهنا بغيت ناخذ ليها حويجات ديال الصيف، وقلت علاش لا اختي ما نديكمش حتى نتوما معايا. داكشي ديال البنات ما شاء الله كيحمق صراحة، حتى الوليدات، غير انا مع عندي بنيته كيحمقوني الحويجات ديالها. المهم اختي خليكم معايا في هاد الخريجه، اي حاجة درتها ها نتوما معايا. عندها بزاف مايويات les maillots ديال البنيتات بزاف. عرفتي هذا شحال زوين؟ شوف موف ليتا واعر. كاين le choix ديال المايويات خباك. شنو عجبك؟ عجبوني بزاف. عجباتك هاد ال rose ولا الخضيضره هادي بالشورت ديالها؟ كاينه هاد الخضيضره هادي راه ديال 3 سنين. فين هي؟ غنشوف. شوف تما عام ولا عام ونص. غنديرو لها غير عام. ودابا كبيدات جينا باش نتغداو. والله حتى كنا في المدينة وشبعنا. النهار اللي كنت غناخذ الطرواقه ما قلتيش salade ديالهم كتعجبني. ايه الناس الحلوة دي. ولا زعما زايدة سلسلة داخله في ثمن واحد promotion. الله يكبر بك. جينا دابا لاسواق السلام باش غادي نتقداو. اختي ما معاياش الحب الكبيده الماستي خليتها عند ماما، مولفه كتكون معايا، ولكن اليوم مع كان عندنا بزاف ديال الحوايج ما نقضيو، داكشي علاش ما جبتهاش معايا، خليتها عند ماما. نتسناو السرادة يجيب الشاري وعاد اختي ندخلو نتقداو. صافي عييت، مع دوزنا نهار كامل على برا، vraiment عييت. يلا اختي ندخلو. وليت كنتمشى فحال شي وحده مريضه. شحال داير نص كيلو؟ جينا لواحد المحل هنا كاين في اسواق السلام، ناخذوا املو. عافاك عافاك زيد فيه شي شوية حلو. شنو هو؟ لا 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 زعما يزيد غير شوية د املو حلو من الفوق، حيت حنا بغينا نديروه زعما 100% مسوس. دابا داك اللي فيه السكر، خلي السكر ديال الليمون. donc واخا ناكلوه حلو ماشي مشكل. ايوا صافي مزيان. عمركم الا ما عمرنا و déjà خدينا من عندكم هنايا. شهينا املو غناخدو. صافي ديري لي نص نص. صافي مزيان. غلبي غلبي كثري حلو كثري حلو. انا ندير لك شوية، ندير لك هذا مسوس صافي. هذا ريحته فنه. الله يجعل البركة. هو خفيف زوين مزيان، تيكون مزيان يكون. عندهم des produits هنايا غالي اختي امل. هادشي bio، حلبة، خلطة فقر الدم، كلشي عندهم هاد المحل. من عندهم خدينا ديك العسل ديك المرة، ياك رضا؟ ياك هذيك المرة خدينا العسل من هنايا. خدينا العسل من هنا. شمي الزيت كي داير. هذه هي العسل ديال القلعة. قلعه السراج. ريحه عاطيه. شامبينيون ناخذ هذا وناخذ هذا. هذا شحال فيه من اترو؟ خطيرة لي الغلاطه. ها هي ونهرسها. ها هي. ودابا لقيتونا دخلنا للدار. جينا اول حاجة باش غادي نركبوا هاد التلفازه هادي، حيت هادي اختي تهرسات لينا. غادي نحلو هادي اللي شرينا جديدة، صراحة زوينة حتى هادي. انا راه مازال ما لمطتش هاد البيت وداك الشيء، يلاه غادي نسالي، غادي ندير ليه الطلامطات ديالو ايوا ولا مخاد وكلشي، حيت كنت مصبناهم. نعاون unboxing ولا تكي الكرتونه. كانت عندنا LG بصراحة زوين، الله يعمرها دار. ايوا اختي مشات لينا. دابا غادي نحلو هادي. شنو هاد الماركة سميتها رضا؟ Hisense. Hisense صراحة حتى هي زوينة ودايره الثمن. فاش مشينا ل Electroplanet وداكشي حتى هي صراحة دايرة الثمن. ايوا دابا غادي قول les options اللي فيها، انا راه ما عنديش مع هادشي. شنو هادي؟ كاع les options فيها. فاش غادي نوريو ال télécommande راه باينة كلشي فيها. فيها ديزني، فيها يوتيوب، فيها هنايا هادي شنو هي؟ Prime Video، فيها هادي Netflix، فيها هنايا هادي YouTube Kids. المهم فيها بزاف ديال les applications. Voilà فيها بزاف. الاخرى اللي كانت عندنا فيها la souris يا رضا ديال LG. فين هي ال télécommande؟ ها هي هادي القديمة كانت زوينة، فيها هاد l'option هادي، فيها la souris. ها نتوما la souris هنايا، والله ما بغى يدير ليا عليها ال focus. هادشي voilà هادي راه souris هادي فيها الميكرو ياك، الميكرو حتى هو انت شاهد هادشي donc راه فيها كلشي كاع داكشي اللي كيخصو يدار كدير. دابا شنو غنديرو بديك القديمة في هذيك الضربة؟ ما عرفنا شنو غنديرو بها، حيت لا جات تصاوب غادي تصاوب بحال خاصك تاخذ تلفازه اخرى. Donc تنشوفو شنو غادي نديرو ليها. ودابا غادي نعلقو هادي، غنوريكم. ها نتوما اختي هي ال support ديالها هنايا كتجي معلقه في الحيط intégré ياك. هذا récepteur ديال القديمة وهي راه فيها récepteur intégré. المهم الروينه هنا، يلاه غنحيد هادشي، نحيد هاد الكرتونه، نقاد كل حاجة بلاصتها. شوفوا ال poubelle ديال بنتي فين محطوطة المونيكا ديالها. يلا صافي، بغيتي نعاونك شي حاجة؟ انا غنشوف هنا الفوق فين يتقادوا هادو. يلا حتى نركبها ونشارك معاكم. ايوا ها هي اختي ركبناها دابا، كونيكتيناها مع الويفي ديالنا. ودابا غادي شنو نديرو؟ نشوفو نضبطو الصورة ونضبطو داكشي. واخا جربناها صراحة في Electroplanet فاش مشينا، التجربة الحقيقية، ولكن دابا هي التجربة الحقيقية صراحة زوينة، والله الا زوينة. واخا حنا مولفين سامسونج و LG، ولكن راه في الصالون عندي سامسونج كبيرة، وهاد la marque حتى هي زوينة. كي جات كريطه فراجه فيها زوينة. هذوك السلوكه راه غادي نخشيهم كاملين تحت التلفازه. هذه واحد التيكيطه هنايا باقا جديدة نحيدوها، وباقي شي سكوتشات هنايا وداكشي خصنا نحيدوهم bien sûr. وهذوك السلوكه bien sûr انا راه كنخشي كلشي، غادي نخشيهم. هذا الحيط هذا كنفكر انني نعمرو وندير شي حاجة باش ما يبقاش بحال هكذا simple. كنت باغا ندير طاجيره من الفوق نحط عليها des décorations هكذا، ولكن قال لي راه ما يصلحش لك هنايا. فما عرفتش ديالها vraiment زوين. لا زوينة. ايوا هذا ما كان، نوض اختي نستف ديك التقضيه ديالي ونجمع ديك الروينه. عرفتي ما طليتش عليكم اليوم. ودابا اختي عاد غادي نهضر معاك وغادي نقول لكم يا اهلا وسهلا كبيدات. اويلي لقيت اليوم راسي ما هضرتش معاكم مني خرجت وانا كنصور لكم فين مشيت شنو درت شنو شريت، ولكن ما صورتش هكا نهضر معاكم. اختي انا كيعجبني face to face، نهضر معاك تشوفي فيا ونشوف فيك الزين. اجي بعدا درتي واحد ال like و commentaire زوين ولا مازال؟ خليتي لي اختي تعليق باش نجاوبك ولا مازال؟ ايوا سيري دابا ديريها اختي قبل ما تنساي. شوفوا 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 اختي هاد الحبوبه شاده معايا الضد ما بغاتش تمشي بحالها. ايوا اختي اش غنديروا اليوم؟ واحد الحرارة ما نقولش لكم. المهم راكم شفتوا فين مشيت فين جيت شنو درت. لقيتوني يلاه دخلت للدار مورا ما ساليت ديك الروينه ديال بيت الكلاس، لمطو درت ليه المخاد ديالو فاش ساليت. الله على راحة دابا عاد ارتاحيت وجيت اختي للكوزينه باش نشارك معكم التقضيه تحت الطلب ديالكم. المهم البنات التقضيه عادية بسيطة، وكيف ما كنقول لكم بزاف منكم كيعجبوهم الفيديوهات ديال التقضيه. قبلي لي اختي على الاضاءة، قبلي لي على الاضاءة، راه شحال من ring light شريتو ما كتصدقش معايا. المهم باش ما نطولش غادي نشارك معكم، غنهز هنايا بحال هكذا كيعجبكم الصراحة بحال هكذا، ونشارك معكم شنو تقديت خفه مزيان. اول حاجة عندي هنا هذا الخبز هذا ديال الطاكوس ولا هذا ديال les sandwichs ديال ال wrap، كيجي vraiment زوين هذا ال pain complet كنحتاجو. الكومير اختي حتى هو ديال pain complet من اسواق السلام كنديرو في ال frigo. les toasts اكيد حيت اختي فاش ما كيكونش رضا كنبغي كلشي يكون عندي في الدار. انا ما كنخرجش الصباح نجيب الباكيت ولا نجيب شي حاجة، ف les toasts وهذا الشيء كنبغيه يكون عندي كنفطر به انا. كندير الالماس حتى هي فيه فريميجه ولا شي حاجة كتفطر به. عاوتاني هنا الخبز هادشي كله غنديرو في الفريغو، ملي كنجبدو وكنسخنو كيبقى داكشي بحال يلاه جبتو ولا يلاه شريتو. المهم هنايا عندي هذا liquide ديال التصبين وليت كنستعمل هذا، كنت كنستعمل فلوطه الصراحة زوين، ولكن مؤخرا وليت كنستعمل هذا. بغيت غير نبدل وصافي، كنبغيش دائما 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 نفس الحاجة نبقى نشم نفس الريحة وداك الشيء. هنايا الماء ديال بنتي اللي كنعطيها هذا ديال ايفيان bien sûr. هذا الحليب اختي غدا هريضه بعض المرات كيبغي الصباح ينوض بكري كيديه معاه. هنايا جافيل نحطو بعيد على هذا الشيء. عندي هنايا الفرماج، عندي هذا واحد المعطر زويون كنحطو في الحمام. عندي هنايا اختي les pâtes هادو ديال ال complet هما. هنايا عندي سميده كنبغي ندير بها حريشه ولا كانت مساليه ليا. عندي هنايا الحليب، الحليب البنات باقي عندي ديال بين، غير جبت هذا شامبوان اختي رضا اللي خداه مرة كيبغي يشري هذا. هنايا عندي هاد جوج دانيت اللي احتاجيتهم، وهنايا عندي هذه ديال الزعفران. المهم انا اختي فاش كنمشي نتقدى كنجيب داكشي اللي خاصني. غادي ندوز لل sachet الثاني. هنا هاد البسكوي هذا ديال الماس vraiment زوين كنعطيه ليها. شوف عطيتها واحد فاش ديتها عند ماما، عطيتها باكية غير صغيرة بقى منه، وعطيتها لها في ال sac ديالها فاش كنكونوا خارجين ولا شي حاجة كتبقى تبكي ليا ولا شي كنلهيها به. وحتى في الدار بعد ما كنديروا ليها مع الحليب زوين. خديت لها هنايا سيريلاك هذا ديال les fruits، اول مرة غنجرب ليها هذا ديال les fruits. مرة كنبغي نوع ليها باش اختي تبقى تاكل ليا كلشي، فهمتوا؟ كنبغيش نبقى ندير لها غير حاجة زعما نفس الحاجة. هنا عندي دانون هذا ديالي، هذا ديال الماس كنعطيها جيرفي كتحماق عليه، يا ربي هادشي ما يطيحش. هنايا عندي thon، ما عرفت فين غنبقى نحط. عندي هنايا الفرماج خديت هذا حتى هو كيعجبني. هنايا هادو البنات ديال الماس غنبقى نعطيهم ليها مرة، خديت منهم بزاف. مهم غنهز دابا على اش قدرت. المهم هادو نتمنى اختي هادشي يكون كيبان لك مزيان. هنا عندي هذا جبن كيعجبني انايا، وواحد اخر خدا هريضه. هذا اختي خدا هريضه ديك المرة وراه فعلا باقي عندي، حيت انا ها هو انا ما كليتوش. ها انت اختي، ولكن راه دار لي الحبوب. شوفوا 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 جبهتي هنا كيفاش دار لي الحبوب بزاف. هذه راه حتى هي بسبب هذا الشيء، يعني راه ماشي بسبب شي حاجة اخرى. شوف اختي الحبوب اللي طرطق لي هنا في جبهتي à cause هذا، فانا قطعته ما بقيتش كناكلو، غير ما جاش معايا وصافي. الا كانت شي حاجة ما جاتش معايا كدير لي الحبوب. هذا اختي رضا عجبو هو اللي خداه. هنايا الكريمة ديال الطبخ. هذه هي اللي كنستعمل دائما. من ناحية ديال الثمن مزيانه، من ناحية ديال الجودة ناضيه بنينه وكلشي، ما كتخسرش معايا. واخا كنحلها مثلا وكتبقى سيمانه ولا ما كتخسرش. هنا champignons maïs، champignons خديت منه واقيلا جوج تنلقاه. هذا هو تبغش نديرو في الثلاجة. فروماج ديال الساندويتش. هنايا عندي الكاشير، ما بقيتش لقيت فين غادي نحط. هنايا عندي الفينو، الطحين ديال ال complet راه باقي عندي، ديك المرة كنت خديت وحده كبيرة داكشي ما خديتوش. هذا الفينو كنحتاجو فشي حاجة هكا ضروري يكون عندي. هنايا اختي كسيكسو حتى هو ملي كنتشهى كسكسو كنبغي يكون. اختي سمحي لي تقطع ليا التصوير، والله ما عقلت فين بقيت. المهم غنكمل معكم. قلت لكم شامبينيون هذا خديت منه جوج. عندي هذه déodorant ديال les parties intimes، vraiment الريحة ديالها كتحمق. هذه خاصها تكون عند اختي، عند اي بنت، حيتاش فعلا الريحة ديالها فنه. النظافة الشخصية شي حاجة زوينة اختي، اي بنت خاصها تكون عندها، متزوجة ماشي متزوجة، اي وحده خاصها تكون عندها. هنايا مناضه خديتهم هادو احتياط زعما هكا الا احتاجيتهم في ايامات العيد ولا شي حاجة. وباقا عندي كوكا، باقا عندي بيبسي، باقي عندي عواصر. خديت هاد جوج غير نخليهم عندي وصافي، نحطهم هنا حيت اختي l'espace عمر. الزبدة او هادي ديال بيتزا، خديت غير صغيرة حيت ديك المرة خديتها مازال عندي. هادي ضامتي ديال السمن خديت منها غير وحيده صافي. وهنايا البنات املو كيف ما شفتوا في داك المحل، دخلت شريت املو، خديت منه هنايا نص كيلو واقيلا. هادي كنبغي نفطر به مرة، كنبغي نبدل، كنبغي ننوع. دابا ما بقيتش كناكل الشوكولاط، كنت كنحماق على الشوكولا وداكشي، فحيدت داك التخربيق كامل. هذا املو مصاوب بزيت اركان وبالعسل الحر، والعسل الحر اللي راكم عارفين يعني ماشي شي حاجة اللي غادي يضرني ولا شي حاجة، ماشي بحال السكر المصطنع. donc خديتو نفطر به صافي اختي. هادشي اللي كاين. دابا عندي هنا واحد الروينه، ها انت اختي شوفيها، ها هي الروينه. خاصني عاد نستف هادشي كامل، كل حاجة ترجع بلاصتها. بلاتي نوقف، بلاتي كل حاجة غادي نرجعها بلاصتها. بعدا جاب الله قبل ما كنتقدى وقبل ما كلشي، الثلاجة كنضرب لها احسن مسحه في العالم، تنعقمها كنطويها، كنحيد داكشي اللي ما عندي ما ندير به، شي حاجة هكا مهمة عندي ما ندير بها كنحيدها، باش ملي كنجيب التقضيه ما كنصدعش راسي، كنهز هادشي وتنخشيه نيشان في الثلاجة. بلاتي اختي نقادك ما تبقايش مايلة، بلاتي voilà. وهذا ما كان كبيدات باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. قولي لي اختي بعدا كيجيني الزاز، كيجيني البيجامه جديدة، مكرهتش نرجع لها نوريها لك كاملة. الانوثة فخام، شي حاجة كتجي فنه مبرده وصيفيه بزاف بزاف بزاف. منكم كيعجبوهم بيجاماتي حتى فاش كتسولوني في انستغرام تنقول لكم منين خديتهم. مبرده بزاف، كيعجبني انا هاد ال style بحال هكذا. قولي لي يا اختي كيجاني الزاز، قولي لي يا اختي ما كرهتش نرجع لها، ولكن داك الشيء اختي serré ما نقدرش نقول لك. المهم كبيدات غادي نخليكم هنايا، نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون خفيف ظريف على قلبك. شجعيني كبيده وخلي لي like وخلي لي commentaire زوين. راه دخل الحمام و déclencha هنا عندي الشوفو، قلت لك خلي لي commentaire زوين باش هكذا ما نغبرش عليكم. ها انت الزين، هاد البوسات كلهم ليك، وغنقول لك بسلامه عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.